ايديا الشمال، هنا كده ايدينا الشمال هي دي صح؟ احط ايديا الشمال على الكرسي. انت بص عليا بس ما تعملش حاجه. خلاص؟ اطلع رجليا الشمال اللي هي على الخط دي، اخلي الكعب بس على الخط ومش رجليا بره. الف صوابعي كده لبره، ماشي؟ اتفقنا؟ واطلع بالركبه اليمين جوه وامسك قدم رجليا كده من ورا. خلاص؟ اتفقنا؟ واسيبه، لو انا سبته هيعمل ايه؟ هيعمل كده وارجع تاني مكاني. اتفقنا؟ الطريقه دي سهله؟ الطريقه دي سهله. طب بص كده من غير بقى الكرسي. من غير الكرسي خالص. اقف كده، ايديا قدام وشي، ايديا اليمين امسك مشط رجليا اليمين، الف برجليا الشمال اللي بره، وبعدين اجيب رجليا اليمين لفوق وامسك مشط رجليا كده من ورا، وبعدين اسيبه واضرب وارجع امسكه تاني وانزله لتحت. ماشي؟ تاني بص عليا مره كمان، واقف كده، اول حاجه تحصل ايه؟ مشط رجليا ده يلف لبره، الشمال تطلع لبره. اطلع بركبتي كاني بضرب في الركبه وامسك قدم رجليا كده عشان رجليا دي تفضل متنيه ورا. خلاص؟ وبعدين افرد وارجع تاني. خلاص؟ لو انا عملتها بالطريقه دي هعرف اعملها بقى بسرعه، يبقى انا واقف كده اطلع على طول اضرب وارجع تاني. اتفقنا؟ اهم حاجه رجليا تطلع ايه؟ مظبوط. لا مش مظبوطه، تطلع متنيه وبعدين تتفرد وبعدين ترجع تاني. كده دي المظبوطه. ماشي؟ اتفقنا؟ يلا نستعد؟ ابص. طيب هنسهلها اكتر، شايف الخط اللي انت كنت واقف عليه؟ انا كعب رجليا طلع كده بره، مش رجليا طلع بره وكعب رجليا هو على الخط، صح؟ عايز الضربه بتاعت رجليا اليمين تبقى على نفس الخط. ماشي؟ اتفقنا؟ ايديا فوق. اظبط نفسك. جاهز.